أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوانكم ملاحظة مهمة. من يشغلون الغسالة الأوتوماتيك، أي غسالة يشغلوها، إذا لقيت هذا القلوب مشتغل اللي هو تنظيف الحوض، لازم تنظف الحوض، لأن هذا ما تنظف الحوض، إذا ما تنظف الحوض راح كل الحساسات مال الغسالة تنسد، وإذا انسدت تسوي لك مشاكل كثيرة. فأهم شي إخواني الأعزاء تنتبه لهاي الملاحظة، وهي تنظيف الحوض. هسه احنا اشتغل عندنا القلوب، راح نسوي عملية تعلمكم شلون تنظف الحوض. عملية بسيطة جدا، بس مجرد تشغل الباور راح يشتغلون ذن كلهن، كل الهاي، وتروح على الحوض تدوسه فقط. هي بدت العملية، يطلع لك هنا 2H، يعني عملية مع تنظيف الحوض تستمر ساعتين. شوف 2H، ورا ساعتين من عملية تنظيف الحوض هي الغسالة تتنظف، كل الحساسات مالتها وكذا تتنظف، ما يصير بها أي مشكلة. فهاي حبيت أقول لكم إياها، فتنسى لايك واشتراك بالقناة. معكم رأفت الهيتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.